المبتدئين في الصيانة وخصوصا أول جهاز بيصلحه بيكون كتير خايف ليكون تصليحه ما مزبوط، والأسوأ إنه الزبون يرجع ويقول لك إنه شكة الشاحن فلتت أو رجعت نفس المشكلة والجهاز ما عم بيشحن. بهالفيديو رح نشرح شوية ملاحظات قبل تركيب السوكة. فك السوكة عادة كتير سهل لأنها عبارة عن هواء ساخن بواسطة الهيتر مع تحريك مستمر لفوهة الهيتر ضمن درجة حرارة بين 300 و 350. طبعا لازم تكون مجرب الحرارة على البوردات الكسر لأنه بتختلف حرارة الهيتر من نوع لنوع تاني. بالإضافة إلى الكهرباء المتوفرة عندك، إذا كانت الكهرباء ضعيفة فراح تزيد درجة حرارة الهيتر لأنك راح تطول كتير لحتى تنفك معك السوكة، وهذا الشيء راح يأذي البورد. عادة الهواء بيكون 6 من 8. لحتى تفك بسهولة لازم تحط شحمة على السوكة وبشكل أدق على أطراف السوكة مع خطوط اللحام. بنسلط فوهة الهيتر مع حركة شبه دائرية. أنا بفضل إنك تمسك فوهة الهيتر بالملقط المعكوف أو الجفت. بعد رفع السوكة بنلاحظ إن ثقوب تثبيت السوكة على البورد ممتلئة. راح نفرغها بواسطة الحرارة وشفاط القصدير. أغلب المحترفين بيشتغلوها على الشيلد، راح تشوفوا بالفيديوهات الموجودة بالوصف هالشغل. بنلاحظ إن الثقوب عم تتفرغ بشكل جيد. راح نجرب على بورد تاني نفس الطريقة تماما. أهم شيء التفريغ لحتى تركب معك السوكة بشكل جيد. قبل ما تركب السوكة الجديدة حاول تصدر خطوط الشحن والداتا لحتى يكون شغلك احترافي إن شاء الله. قصدير وشحمة فلاكس وبالكاوي منمرر على الخطوط. لاحظ كأنك عم ترسم رسم.
أتمنى الفائدة للجميع أكيد. كان معكم أخوكم سامي القراجي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.